السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله مع تحضيرات رمضان. بغيت البنات نقدم لكم هذه الفكرة ديال الفلفله حلوة. المهم البنات اللي كانت عندكم متوفرة بزاف اولا المهم لقيتوها رخيصة، كتشدوها البنات تغسلوها مزيان مزيان مزيان، لان كتكون فيها الدواء وكتكون فيها واحد الريحة خايبة من الفوق. المهم البنات غسلوها مزيان، ضروري تغسلوها. غتقطعوها هكاك مرصوات كيف كتشوفوا. ملي كتقطعوها هكا مرصوات كتشدوها البنات ديروها هكا في شي صفايه، تخليها ولا شي شبيكه، تخليها تستقطر شوية، غير شوية البنات. صافي كتحتفظوا بها البنات في بلاستيكه في المجمد. مني البنات كتخرجوها من المجمد كتلقاوها البنات كما هي. جربوا البنات شوية، حطوه في الفريغو وعاودوا سلوه وشوفوا كيف غادي تلقاوه. المهم البنات راه كتلقاوها كما هي. الصراحة انا فكرة درتها وعجباتني بزاف بزاف بزاف. المهم بغيت نتقاسمها معكم. ملي كتخرجوها كيتعمروا بها كمسمنات كيف غادي تشوفوا. انا عمرت بها مسمنات مع البصله وشوية ديال المهم شوية ديال الحوت اولا شوية ديال الكفتة اولا شوية ديال الدجاج مع التوابل القزبر ومعدنوس. المهم البنات شوية ديال الزيت، المهم تشحروا كلشي. بغيتو تضيفوا شوية ديال الشحمه ضيفوها. المهم انا كيف كتشوفوا هكا في الشرموله، انا الشحمه راه ما ضفتها في الاول، لان الا ضفتها في الاول مع التوابل دغيا كتذوب. المهم انا كفكرة فقط بغيت نوصل لكم. المهم البنات تقدروا ديروها حتى الفلفله تعمروا بها كلشي كلشي البنات الصراحة. المهم كيف كتشوفوا من بعد ما شحرت كلشي ضفت الشحمه. صافي عجنت العجينة ديال المسمن، سرحتها مزيان بعد ما ارتاحت شوية، سرحتها مزيان قطعتها هكا من الجوانب. درت الحشوه ديالي كيف كتشوفوا، لفيتها الجانب الايمن مع الايسر هكا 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 غادية، طويتها اولا تسرحوها هكايا عادي وتعمروها وطوها عادي بحال كيف كتشوفوا. صافي كطيبوها مع البنات بالصحة والراحة. نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم وتعجبكم الفكرة ديالي وتنال الاستحسان ديالكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.